كيفكم؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني؟ اليوم طلعت لكم بس عند غيري، بس شو رايكم style اليوم؟ حطيت هاي لانه حسيت تعمل جو لل outfit، وكمان لبست هاد لحتى يتطابق مع اللون الزهري الغامق ويوازن بين الزهري الفاتح والغامق، فبتعطي شوي كسرة. دخل شعري بفمي، عم امزح معكم، قاعدين عم نصور فيديو يوتيوب. اليوم الكل مجتمع ببيت نارين لحتى نصور فيديو، مستحيل بفرط الضحك. هلا قاعدين عم ناخذ استراحة محاربين الذي لم يحارب، بس عم نستنى لبين ما ننظف شوي، بعدين رح نكمل الفيديو. ما تقصوا غرة لأنه هيك رح تضلوا. وبس بيت نارين صاير بيت بوز، قاعدين هيك كل واحد لافف على حاله، كل واحد لافف على حاله بطانية. لارا كمان، لارا اثبتي على موقف واحد، يا انك بردانة وما تهوي حالك او تغطي. قال متغطية وعم بتهوي حالها. عنا جلال هون، بيتر، ال team كلياته لحتى تصور الفيديو، ونارين عم بتزبط بس المطبخ لانه لازم نكمل. okay خلصنا الفيديو. الله لا يورجيكم الشيء والروايح اللي عم نشمها، كنا ريحة بيض وزفر وهي، وجلال غش كازن. ها؟ لأنه ما بتحكي الحق. guys ريحة بيض معفنة وهي، واللي بيصمت عن الحق مثل ما جلال سوف يقاتل غدا في المعركة، وانتهت القصة. guys ريحة بيض معفنة. شيرو كان بال team اللي الي. ابدعنا ابدعنا. فزنا ولا لا؟ بس مبين فزنا، مبسوطين. المهم team work، team work. حرقنا الفيديو، بس المهم يعني ابدعنا بشكل مخيف في ال lip liner. وين القمطة؟ هيك هيك بنفس الايلاينر بحطه تحت العين. احيانا بدمج احيانا ما بدمج، فيكم تخلوه فيكم هاي، لانه ما بعرف بيطلع حلو، بصير في تطابق في الوجه كامل. هيك. هلا والله يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو عندكم؟ تمام؟ والله يا جماعة مشتاق لكم، صراحة مشتاق لكم. بدي كل شخص يكتب لي شيء بال replies، بدي اقعد احكي معكم شوي، ندردش، okay؟ اكتبوا لي، خلينا ندردش، اشياء عني، اشياء عنكم، اللي بدكم اياه، okay؟ let's go. الحمد لله يا اخوان، مواصل انا على ورد الجمعة. هي حبت تنزلكم، ما حبت تصور لكم، راحتها بقى. انا ما دخلني. اذا حبيت تشوفوا اكتبوا كل اسبوع احكوا لها، بس غير هيك انا عم بعمل اللي علي. hi شيري، كيفك؟ شو اخبارك؟ شو مسوية؟ Hello, I miss you. هذه العروس she misses you. عم تصوري لهم سناب؟ لا. لا تصور. لأنه قاعدة وعم معذورة والله معذورة. لأنه عم أرتب أصفي أغراضي. اي والله جينا هلا عند بيت خالته واهل شيرين. عم بيت أمي. ايه عم تاخذ شوية اغراض. على فكرة شفت لك لوحة تحت قوية، في لوحة على الدرج. لا لا شفت لوحة على الدرج كثير بتلبق عنا بالبيت. ها؟ نسرقها؟ عم فكر نسحب واحنا، مو مشان شيء، يكون عندنا ذكرى إيه صح. من البيت هون. صح صح صح. جماعة كثير صعب تلاقوا لوحة حلوة، انه لوحة هيك. عندي فكرة، شو رايك انت ترسمي اللوحات؟ والله جد. عندك؟ نحطهم جنب طاولة السفرة. okay. والله جد؟ وبتصوري لهم. ارسمهم؟ vlog ولا سنابات؟ سناب. وتصوري لهم تورجيهم. okay. okay ان شاء الله اذا مرات حيكون هيك في حركات حلوة. بس والله يلا نكمل دردشة. هلا والله جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم في شيء جدا مميز، عندي عشاء عمل، عشاء عمل مع أسطورة ريال مدريد. ايكر كاسياس. اللي فيكم ما بيعرف، اللي بتابعني من زمان يمكن بيعرف، انا قبل ما كان ايكر كاسياس حارس مرمى ريال مدريد هو لاعبي المفضل. المهم اليوم حنروح على العشاء. What، رايح اتعشى مع كاسياس. Stop سريع عند سادل اول، بس نخلص من سادل نتحرك. Stop سريع.